شربة القرع من أنفع وأبن الحاجات اللي تنجم تود بيهم روحك وعائلتك، خاصة في فصل الشتاء. في طنجرة حطيت شوية زيت زيتونة، بصلة كبيرة، 3 سنون ثوم، كعبة بطاطا وكعبة سفنارية، 400 جرام قرع أحمر وتنجموا تزيدوا أكثر، الملح حسب الرغبة، مغرفة صغيرة كركم ومغرفة صغيرة فلفل أكحل وتنجموا تستغناو عليه. نقلبوا المكونات الكل في بعضها، ما نقليوهاش، نمرقوا بالماء. بعد ما تطيب الخضرة متاعنا نطفيو على الغاز، وما يلزمش تكون ناشفة من الماء، فيها كمية باهية من الماء. نتعداو توا نرحيو المكونات الكل في بعضها بأي حاجة متوفرة عندنا في الدار حتى باش نتحصلوا على القوام المزيان هذا. نزيدوها حكة كاملة نتاع crème liquide، وراهي ال crème liquide باش تزيدها بنة على بنة. وهكا الشوربة متاعنا ما شاء الله حضرت، راهي كلها منافع خاصة للمعدة وللأمعاء، وحاجة بنينة برشا. تنجموا تزيدوها شوية خبز محمص في ال four. وإن شاء الله تكون الوصفة عجبتكم. في وصفة أخرى، بالسلامة.